بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وسلم تسليما. اللهم لك الحمد على ما جرى به قضاؤك في أوليائك الذين استخلصتهم لنفسك ودينك، إذ اخترت لهم جزيل ما عندك من النعيم المقيم الذي لا زوال له ولا اضمحلال بعد أن شرطت عليهم الزهد في درجات هذه الدنيا الدنيا وزخرفها وزبرجها، فشرطوا لك ذلك وعلمت منهم الوفاء به فقبلتهم وقربتهم وقدمت لهم الذكر العليم والثناء الجليل، وهبت عليهم ملائكتك وكرمتهم بوحيك ورفعتهم بعلمك وجعلتهم الذريعة لك والوسيلة إلى رضوانك، فبعض أسكنته جنتك إلى أن أخرجته منها، وبعض أملته في فلكك ونجيته ومن آمن معه من الهلكة برحمتك، وبعض اتخذته لنفسك خليلا وسألك لسان صدق في الآخرين فأجبته وجعلت ذلك عليا، وبعض كلمته من شجرة تكليما وجعلت له من أخيه ردا وبزيرا، وبعض أولدته من غيره آتيته البينات وأيدته بروح القدس، وكل شرعت له شريعة ونهجت له منهاجا وتخيرت له أوصياء مستحفظا بعد مستحفظ من مدة إلى مدة إقامة لدينك وهجة على عبادك، ولئلا يزول الحق عن مقره ويغلب الباطل على أهله، ولا يقول أحد لولا أرسلت إلينا رسولا منذرا وأقمت لنا علما هاديا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى، إلى أن انتهيت إلى حبيبك ونجيبك محمد صلى الله عليه وآله، فكان كمن تجبته سيدا من خلقته وصفوة من اصطفيته وأفضل من اجتبيته وأكرم من اعتمدته، قدمته على أنبيائك وبعثته إلى الثقلين من عبادك، وأوتعته مشارقك ومغاربك وسخرت له البراق وأرجت به إلى سمائك وأرجت بروحه إلى سمائك، وأودعته علم ما كان وما يكون إلى انقضاء خلقك، ثم نسرته بالروح وحفظته بجبريل وميكائيل والمسممين من ملائكتك،
وبعدت أن تظهر دينه على الدين كله ولو كره المشركون وذلك بعد أن ببأته مببع صدق من أهله وجعلت له ولهم أفضل بيت وذا للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيها آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا وقلت إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا ثم جعلت أجر محمد صلواتك عليه وآله مودتهم في كتابك فقلت قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى وقلت وسألتكم من أجر فهو لكم وقلت ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا فكانوا هم السبيل إليك والمسلك إلى رضوانك فلما انقضت أيامه أقام علي ابن أبي طالب صلواتك عليهم وآلهم هاديا إذ كان هو المنذر ولكل قوم هاد فقال والملأ أمامه من كنت مولاه فعلي وأن كنت اللهم والي من والاه وعادي من عاداه وانصر من نصره واخذل من خذله وقال من كنت أنا نبيه فعلي أميره وقال أنا وعلي من شجرة واحدة وسائر الناس من شجر شتى وأهله مهل هارون من موسى فقال أنت مني بمنزلة هارون من موسى إلا أنه لا نبي بعدي فزوجه ابنته سيدة نساء العالمين وأهل له من مسجده ما خلل وسد الأبواب إلا بابا ثم أوداه علما وحكمة فقال أنا مدينة وعلي بابها فمن أراد المدينة والحكمة فليأتها من بابها ثم قال أنت أخي وبسي وبارفي لخمك من لخمي ودمك وسلمك سلمي وحربك حربي والإيمان مخالط لحمك ودمك كما خالت لحمي ودمي
وأنت غدا على الأرض خليفتي وأنت تقضي ديني وتنجز عداتي مشيئتك على منابر من نور مبيضة وجوههم حولي في الجنة فهم جيراني ولولا أنت يا علي لم يعرف المؤمنون بعدي وكان بعده هدى من الضلال ونورا من العمى وحبل الله المتين وصراطه المستقيم لا يسبق بغرابة في رحم ولا بسابقة في دين ولا يلحق في منقبة من مناقبه يهدو الرسول صلى الله عليه وآله ويقاتل على التأبيد ولا تأخذوا في الله لومة لائم قد وتر فيه سناديد العرب وقتل أبطالهم وناوش ذوبانهم فأودع قلوبهم أهقادا بدريا وخيبرية وهنيريا وغيرهن فذبت على عداوته فكبت على منابذته حتى قتل الناكثين والقاسطين والمارقين ولما قضى نهبه وقتله أشقى الآخرين يتبع أشقى الأولين لم يمتثل أمر رسول الله صلى الله عليه وآله فلا دين بعد الهادي والأمة مصرة على مقتهم مجتمعة على قتيلة رحمهم وإقصاء بلدهم إلا القليل ممن وفى لرعاية الحق فيهم فقتل من قتل وسبيا فقتل من قتل وأغسي من أغسي فجرى القضاء لهم بما يرجى له حسن المثوبة إذ كانت الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين وسبحان ربنا إن كان بعد ربنا لمفعولا ولن يخلف الله بعده وهو العزيز الحكيم فهذا التائب من أهل بيت محمد وعلي صلى الله عليه وآله فليبكي الباكون وإياهم فليندب النادمون ولمثلهم فلتذرف الدموع وليصرخ الصارخون ويضج الضاجون ويعج العاجون أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن أين الحسن
أين أبناء الحسين صالح بعد صالح وصادق بعد صادق أين السبيل بعد السبيل أين الخيرة بعد الخيرة أين الشموس الصالعة أين الأقمار المنيرة أين الأنجم الزاهرة أين أعلام الدين وقواعد العلم أين بقية الله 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 التي لا تخلو من العترة الهادية أين المؤد لقتل بالغلمان أين المنتظر لإقامة الأمت بالبهج أين المرتجى لإزالة الجور بالعدول أين المدخر لتجديد الفرائض والسنن أين المتخير لإعادة الملة والشريعة أين المؤمل لإحياء الكتاب بوجوده أين مهيي معالم الدين وأهله أين قاسم شوكة المعتدين أين هادم أبنية الشرك والنفاق أين مبيد أهل الفسوق والعصيان والطغيان أين آسد فروع الغي والشقاق أين طامس آثار الزيغ والأهواء أين قاتل وبائل الكذب والافتراء أين مبيد اللوتات والمردات أين مستحسن أهل العناد والتذليل والإلغاد أين معز الأولياء ومذل الأعداء أين جامع الكلمة على التقوى أين باب الله الذي منه يتاب أين وجه الله الذي إليه يتوجه الأولياء أين السبب المتصل بين الأرض والسماء أين صاحب يوم الفات وناشر راية الهدى أين مؤلف شمل السلام والرضا أين الطالب بذول الأنبياء وأبناء الأنبياء أين الطالب بدم المقتول بكربلاء أين المنصور على من اعتدى عليه بافترى أين المذتر الذي يجاب إذا دافدش بشر أين صدر الخلائق ذو البر والتقوى أين ابن النبي المصطفى وابن علي المنتظر وابن خديجة الغراب وابن فاطمة الكبرى فأبي أنت وأمي ونفسي لك البقاء والهموم يا ابن السادة المقربين يا ابن النجباء الأكرمين يا ابن الهداة المهديين يا ابن الخيرة المؤدبين
يا ابن الغتار فتل الجبين يا ابن الأتائب المتغرين يا ابن الخضارمة المنتجبين يا ابن القواقمة الأكرمين يا ابن البدور المنيرة يا ابن السرج المذيع يا ابن الشعب الثاقبة يا ابن الأنجم الزاهرة يا ابن السبل الواضحة يا ابن الأعلام اللاهرة يا ابن العلوم الكاملة يا ابن السنن المشهورة يا ابن المعالم المأثورة يا ابن المعجزات الموجودة يا ابن الدلائل المشهودة يا ابن الصراط المستقيم يا ابن النبأ العظيم يا ابن من هو في أم الكتاب لدى الله علي حكيم يا ابن الآيات والبينات يا ابن الدلائل الظاهرات يا ابن البراهين الواضحات الباهرات يا ابن الحجج البالغات يا ابن النعم السابقات يا ابن طه والمنكمات يا ابن ياسين والذاريات يا ابن التور والعاديات يا ابن من دنا فتدلى فكان قاب قوسين وادنى دنوا واقترابا من العلي الاعلى ليت شعري اين استقرت بك النبات بل اي ارض تقلك او الثرى ابرد وام غيرها ام ذيتها عزيز علي أن أرى الخلق فلا ترى ولا أسمع لك أسيسا ولا نجوى ولا ينالك مني ضجيج ولا شكوى بنفسي أنجانا بفداد من مغيب لم يخلو الله بنفسي أنت بالنازم ما ندلب بنفسي أنت وامنية الشاقي يتمنى من مؤمن ومؤمنة ذكرى فأنا بنفسي أنت من عقيد الزل لا يصاب بنفسي أنت من أثيل مجن لا يجارى بنفسي أنت من تلادنا من لا تذاب بنفسي أنت من نسيب شرف لا يصاب إلى متى فيك يا مولاي وإلى متى وأي خطاب ناسف فيك وأي نجوى عزيز علي أن أجاب دونك بوناغا عزيز علي أن يبكيك يخذلك الورى عزيز علي أن يجري عليك دونهم ما جرى هل من معين فوطيل مولى بيل بالبكاء هل من جزو فوسان جزاء إذا خلاف هل قضيت عين فساعدت عيني على القضاء هل إليك يا ابن آمد سبيل فتلقى هل يتصل يومنا منك بغدي فنرضى متى نرد منائلك النبية فنروى متى ننتفع من عذب ماك فقد طال السدى متى نغاديك ونرابك فنغر عينا متى ترانا ونراك وقد نشرت لواء النسر ترى أترانا نوف بك وأنت توم الملاب وقد ملأت الأرض عدلا وهدمت أعداءك بونا وعقابا
وبرتلوتات وجادت الحق وقطعت دابر المتكبرين واجتثثت وصول الظالمين ونحن نقول الحمد لله رب العالمين. اللهم أنت كشاف الكرب والبلوى وإليك أستعدي فعندك العدوى وأنت رب الآخرة والدنيا فأغث يا غياثا فأغث يا غياثا فأغث يا غياثا ويدك المبتلى وارهي سيده يا شديد القضاء وازلنه بالأسى والجواب وبرد غليله يا من على العرش استوى ومن إليه الرجا والمنتهى. اللهم ونحن عبيدك التائبون إلى وليك المذكر بك وبنبيك خلقته لنا عصمة وملاذا وأقمته لنا قواما وماذا وجعلته للمؤمنين منا إماما فبلغه منا تحية وسلاما وزدنا بذلك يا رب إكراما واجعل مستقره لنا مستقرا ومقاما وأتمم نعمتك بتقديمك يا وأمامنا حتى توردنا جنانك ومرافقة الشهداء من خلصائك. اللهم صل على محمد وآل محمد وصل على محمد جده ورسولك السيد الأكبر وعلى أبيه السيد الأصغر وجدته الصديقة الكبرى فاطمة بنت محمد وعلى من استفيت من آبائه البر وعليه أفضل وأكمل وأتم بعد وما أكثر وأوفر ما صليت على أحد من أصفيائك وخيرتك من خلقك وصل عليه صلاة لا غاية لعددها ولا نهاية لمددها ولا نفاد لمدها. اللهم باقم بالحق وأدذ بالباطل وأدل به أولياءك وأذلل به أعداءك وصل اللهم بيننا وبينه وصلة تؤدي إلى مرافقة سلفه وجعلنا ممن يأخذ بوجزتهم ويمكث في ظلهم وأعنا على تأدية حقوقه إليك والاجتهاد في طاعته واجتماع بمعصيته وامنن علينا برضاه وهب لنا رأفته ورحمته ودعاءه وخيرا ما ننال به سعة من رحمتك وفوزا عندك واجعل صلاتنا به مقبولا وذنوبنا به مغفورا ودعاءنا به مستجابا واجعل أرزاقنا به مبسوطا وهمومنا به مكفيا وهوائجنا به مقضيا واقبل إلينا بوجهك الكريم واقبل تقربنا إليك وانظر إلينا نظرة الرحيمة
نستكمل بالكرامة عندك ثم لا تصرف عنا بجودك واسقنا من عود جده صلى الله عليه وآله بكاسه بيده ريا ربيا هنيئا صائغا لا دم بعده يا أرحم الراحمين.